عباد الله، إننا في هذا العصر بما فتح الله علينا من الدنيا فتداعت علينا الأمم من أجلها، فاختلطوا بنا كفارا ومنافقين وفاسقين ومفسدين. إننا بهذا الفتح الدنيوي لعلى مفترق طرق وفي دور تحول. فيا عباد الله، عليكم بدينكم، على دينكم فاثبتوا، ولطريق نبيكم صلى الله عليه وسلم وسلفكم الصالح فاسلكوا. يقول الله تعالى في كتابه: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. فهذه عباد الله وصية الله تعالى إليكم، أن تتبعوا صراطه المستقيم وأن لا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وتجترفكم الأهواء. أسأل الله لي ولكم أن يرزقنا جميعا اتباع صراطه المستقيم.